ومين فينا ما تولدش ملاك؟ ببساطة بنتولد ما بنعرفش غير الضحكة من القلب، غير النظرة البريئة، اني لو كدبت هروح النار، ولو قلت الصدق ربنا يحبني، ولو عوزت حاجة ارفع ايدي وبص للسما اقول يا رب، واللي ازعل منه اقوله انت وحش مش هكلمك تاني، ولو لقيت حد بيكذب اقوله ايه ده انت بتكذب ربنا هيوديك النار. كنت بحب اقول اللي يجيب لي ملبس او كيس شيبسي او يطبطب على ظهري بحنية وهو بيضحك لي، كنت بطير من الفرح لما يقول لي برافو عليك شاطر، كنت لما الاقي حد بحبه اقوله من قلبي انا بحبك قوي، ولو مشي وسابني اعيط عليه واقوله ما تسيبنيش خدني معاك، لو لقيت حد بيرخم عليا اقوله انا مش بحبك. كان ضميري صافي واللي في قلبي على لساني، ما كنتش بعرف اتلو، بمعنى اصح مولود على الفطرة. كان نفسي اكبر بسرعة، ولما كبرت قلت يا ريتني كنت صغير، انا كنت مستعجل على ايه؟ قابلت ناس بتكذب بتجرح بتخون، والعيش عليها كتير كانت بتهون. كنت في الاول مصدوم وحاسس اني عايش في وسط غابة وسط شوية ديابة، بس دلوقتي اتعودت على كده خلاص، بقى شيء مألوف بالنسبة لي، ومن يومها ايقنت بانه لما فر لازم اتعلم عشان اعيش وسطه. اتضحك عليا كتير وكل جرح كان بيبقى اقوى من اللي قبله، واتعلم منه درس، بس شكلها دروس ما بتخلص، كل يوم منهج جديد. بعت ناس شرياني واشتريت ناس بارخص تمن بيعاني، كدبت على ناس بيصدقوني ويثقوا فيا، ووثقت في ناس بتخدع فيا، خبيت مشاعر جوايا لشخص ندمت اني ما صرحتوش لما راح مني، وقلتها لشخص ما يستاهلش، واوقات كبريائي كان بياخدني لطريق ملوش سكه، وافكر وافكر في ناس عمري ما جيت في بالهم، وناس بتفكر فيا ولا بيجوا في بالي، وحن الناس بعوني وهي ماشيه الحياه. وفي يوم مع نفسي فكرت انه داين تدين، وبكل بساطه اللي بعمله في حد هيتردلي تاني، اصل ربنا ما بيسيبش حق حد ابدا. ومن يومها وانا بعامل الناس باصلي، اصل بصراحه الدنيا مش مستاهله، ده مجرد طريق هعدي فيه للحياه الابديه، وانا اللي هختار اذا كان جنه ولا نار. ما تبصش لغيرك انه ناجح اكتر منك، بس فكر انك ازاي تثبت وجودك في الحياه، مش مستاهله حقد ولا حسد، ولا تقارن نفسك بغيرك، وارضى بشكلك ونفسك وحياتك، من الاخر ارضى بالمقسوم من قلبك، وربنا هيعوضك قوي وهيفرحك قوي، انت بس قول الحمد لله وهو هيزيدك رضا. الحمد لله.